Okay، بالنسبة حق ال Windows، we go to yes, okay, so we go حق tools، حق ال Windows tools. Okay، بعدين ننزل حق global options. Okay، ب global option نروح حق appearance، ومن هني نقدر انا منقي دراكولا هني. Okay، فانت you can collect ال option وتطقين okay. Okay, so and then you can have a dark mode. طبعا again هذا just to have fun if you want a dark screen. Now ال system راح يصير okay عندنا 30 درجه، 30% من درجتكم كذا. طبعا في 10% participation. Okay، ال participation طبعا راح يكون عندنا assignments، reading assignments. Okay، وعلى طول الاسبوع، على طول ال semester في راح يكون 2 papers I'm gonna assign it to a group، وعلى اساس ال group presentation راح يكون ال assignment، فهذه 10% راح تكون. Now الشيء الثاني راح يكون عندنا 20%، راح اعطيكم 10% كاملة على شنو؟ اخر ال semester تسلمون نور سكريبت. راح نتكلم شنو script. Script بحيث انك لما تأشرين عليه وتطقين كل شيء يطلع صح صح صح، تطلع كل النتائج اللي سويناها طول ال semester، تاخذين على طول 10%. Okay، so اخر ال semester you can deliver a script file حق نور. Okay، بحيث انه to make sure انه انت تعطي شنو سكريبت؟ احنا راح نشتغل على كذا statistical tool. Okay، ال statistical tools هذه مثل نبي نحسب mean، variance، نبي نحسب confidence interval، راح ناخذ hypothesis testing، فلها command ات. ال command ات هذه راح نجمعها. Okay، بحيث انه شنو؟ بحيث انه يصير عندنا one script يسوي كل ال statistical analysis اللي راح نتعلمها بال semester. It's like one page. وهذا حلو بال R مثلا شنو؟ هذا راح نسميه ال script basic statistics. يدكم data، okay، نفس الطريقة، كل اللي عليكم تسوونه انكم بس تغيرون اسامي ال variables وتطقون enter، يسوي لكم كل شيء، يسوي لكم plots، يسوي لكم statistical analysis. You don't have to look point and click, point and click, point and click. يعني شغله ممكن يعطيك تعطي، ممكن انت لما تاخذين ال skill تتعلمين، طبعا هي ممارسة. As you go تقدرين تسوين statistical analysis عقب 5 دقائق. اللي يتعلم SPSS ولا X قاعد يطقطق كذي وكذي وكذي ويضيع وما انت شفتوا شنو صار فيكم. في ناس they struggled شوية في ال point and click، في ناس they don't. ف بال R كل اللي عليك انك تعرفين بالضبط وين تحطين اسامي ال variables، ال command ات ما راح نحفظها. Okay؟ So we're gonna start creating script. So chapter 1، طبعا انا الكتاب هذا صغير. Okay، مثل ما شفتوا. Okay، ف why انا ابي تجيبوا معكم كتاب، لان راح اقول لكم وين الاشياء المهمة فيه. Okay، ما راح يكون كله عليكم، في اشياء ما راح مو مطلوبه عليكم، فراح بس نركز على الاشياء المهمة اللي. Okay، now انا تعمدت ما سويت ملخص للكتاب، لان اول شيء الكتاب صغير، وثاني شيء ال R يعني راح تتعلمونه بهال course. في كتب وايد له. Okay، فانا ابيكم تتعلمون شلون تقرون الكتاب وتتعلمون منه، لان part of your work as a public health انك you self teach yourself. هذا ال skill وايد مهم، ان انت how you teach yourself. يعني مثلا انت الحين خلينا نقول انت مشروع التخرج سويتيه عن وباء الانفلونزا او سويتيه عن ظاهره السمنة. Okay، انت عندك ال basics مالت ال statistics وال epidemiology. Now في topic جديد السل، انا ما سويت شيء عن السل. So you go to the literature, you do search، تقرين كذا، okay السل كذي، ال epidemiology مالته كذي، ال statistics مالته كذي، كذي نسوي له كذا كذا. هذا very important part of you as a public health worker. حتى occupational health في كذا occupation، okay؟ انت ممكن بالبترول تخصصي بترول، okay، ممكن تروحين occupation ثانيه، في تخصصات ثانية وايد خطيره، okay؟ ممكن لا تصير لها مخاطر وكذي. فبالتالي الاساس كله ان انت how to be flexible and how to go through book. طبعا you don't have to read every word in the book. All what we need is gonna يعني شنو؟ We pick the important part of that book, okay؟ ودائما يكون reference عندنا. واضحة الفكرة؟ So عندنا هنا chapter 1 يراويكم how to install، موجود في كل الخطوات حق ال installation مالت ال R وال RStudio بدقة ويعني بوضوح كامل. Okay؟ So عندنا هني section 1. طبعا هذا من section 1.1 to section 1.3. Now section 1.4 يقول لك let's play. Let's play with it. Okay؟ So احنا راح نشغل R Studio. Okay. اللي هو فيه 3 platform. عندنا اول شيء اللي على اليمين بالزاوية فوق، اللي هي يطلع لك فيها ال variables. ال variables that you are using for your statistical analysis. اللي تحت you can install packages. Okay، هذه packages لها different functions. And then you have your plots. Statistical plot راح نسويها. هني يسمونه ال console، ال console تطلع فيه نتائج. اذا نبي نحسب مثلا هني بقول 1 زائد 1 2، 1 زائد 4 زائد 67 زائد مثلا 87 زائد 89، واحطها نفس الشيء بين قوسين تقسيم 5، طلع النتيجة هذه. So it's a very easy simple calculator. Okay. واحدة من الشغلات الحلوة في ال R ان انا كتبت الحين الزائد، الحين ما ابي اقسمها على 5، ابي اقسمها على 7. فاعطيك سهم فوق تحت. اذا اعطيك سهم فوق تحت يطلع لي شنو ال command ات اللي انا سويتها اخر شيء. شوفوا كل هذا سويته. فهذه ميزة ان انا مرات ما اضطر اني اكتب ال command مرة ثانية. All I need to do، انزين مثلا انا الحين سويت كذي وحطيت مثلا، يقول لي غلط، حطيت بس ال percentage، في غلط في ال formula، okay؟ اقدر شو اسوي؟ ارد مرة ثانية امسح ال percentage واطق enter. Okay، so that's a nice thing about R اني ارجع. Now هذه يسمونها console، هذه راح تطلع فيها النتائج any statistical analysis، okay؟ Now ال script اللي راح يكون مطلوب منكم how do you create it لما تفتحون R؟ هني R script. Okay؟ Now خلونا الحين من هذه، let's keep the whole. طبعا هني نفس الشيء بال Windows، we have the same exact 1 زائد 1، زين نفس الشيء طبعا كله it's the same interface, same functions, same everything. Okay، فهذا الميزة الحين انه ماكو عذر من ناحية ان ال Windows different than ال Mac. Okay؟ في شيء؟ لا بس اذا تكبر شوية يصير. هذه ال Windows نفس انا ادري. خلينا نشوف ال display، how do we change it here؟ كذي؟ اتوقع احسن. لا ما كبر. تشوفون بنات، تشوفون ولا؟ لا. Okay، اذا سوينا خلينا نشوف شلون كذي؟ احسن ولا بعد؟ شوي احسن. How about كذي تمام. ايه ممتاز. Okay. So it's the same concept. انا مشغل لكم ال Windows متعمد لان في بس الفرق الوحيد بين ال Windows وال Mac راح نعرفه الحين. Okay، now طبعا هنا عندكم ال section حاط لكم different calculators. Now let's نسبق شويه الكتاب وراح نسوي new R script. Okay، راح نسوي new R script. Okay، now ايش راح اسوي؟ في ال R اذا حطيت ال hash tag وكتبت chapter 1 بهالطريقه، so هذا اللون مو حلو؟ لا لا، ما يبين. Okay، خلينا نشوف لون ثاني. ها، no؟ Okay، خلينا نشوف شيء ثاني. تبون ابيض؟ تبون ابيض؟ Okay، ابيض. اني حتى لو بس 1، بس انا احب انه يصير في as يعني cosmetic، يعني انا كذي متعود، it's part of me انه chapter 1. Okay، so تعجبني نظارتي الشمسيه. انزين، شو اسمه، ف chapter 1، ففي اشياء هني ب chapter 1 نبتدي فيها، مثلا 1.5. Okay، 1.5 اللي هو مطلوب عليكم. فانا راح اقول لكم شنو ال section اللي بنشوفه. So 1.5 حاط لك calculation. Okay، مثلا 2 multiplied by 4، okay، 3 divided by 8، okay، 11.75 ناقص 4.83، okay، 10 to the power 2، okay، log 10. Okay، عندنا log 10 10. Okay، عندنا sin 2 multiplied by pi. Okay، عندنا 7 is greater. احنا هني سؤال، هني نسأل R هني بهذا، is 7 greater than less than 10؟ So هذه العلامة. Okay، so شفتوا كل هذا اللي كتبته؟ الحين كله اشر عليه. Okay، اطق على run، سوالي كل الحسبات بطقه واحده. شفت النتيجه كلها طلعت هني. Okay، so بدال لا انا مثلا اكتب كل شيء من اول جديد، هذا الحين اسوي له save as. Okay، وراح اسميه الخميس. طبعا انتم تحطون ال ID او اسمكم، يعني على اساس ان نور تعرف انه منو. انزين، practical assignment. Okay، so هني خلصنا اول section في اللي هو في الكتاب. Okay، so الحين ننزل تحت نشوف شنو نقول. طبعا هني قاعد نستخدم ال R as a giant calculator. Okay، وقاعد نسوي سكريبت. الحين I'm building a script. شلون خطوه خطوه. اول ما تشوفون سكريبت شيء متروس اوه يخوف ما شاء، لا، it's خطوه خطوه، مو شيء كذا. بعدين you save it and you use it later for different functions. Okay، now عندنا هم اقدر اسوي array of numbers. شنو array of numbers؟ اقدر اقول له طبعا هذا ب section، هذا page 11. Okay، from the simple to the slightly more complex. Okay، اللي هو 1.5.1 page 11. Okay، اقدر اقول ابيك you generate numbers from 1 to 10. Okay، ونفس الشيء اشر عليه، اقول له run، طلع لي، عدالي 1 to 10. Very simple function, okay? 1 بعدين شرطة. لا، نقطتين فوق بعض، 10. كذي زين؟ وايد أوضح. ودائما نتذكر انه we save هني، نعطي كلمة save عشان we save ال script, okay? والحلو بالموضوع انه دائما انت عندك ال base script قاعد تسوينه، اي غلطه تجي دائما تدورينها. طبعا هو في شغله في ال R انه مرات بالسكريبت في غلطه معينه، you have to look for it عشان تصلحينها وتشتغل, okay? فهذا setback، بس مع الوقت وال practice تتعلم عليه. Now اللي يحب البرنامج ال R وكذا، انا I can give him a summer project to work. في كذا كتاب nice, and I always like when I was يعني يعني مو at your age، كنت خلصت الجامعه، بعدين حبيت الشغلة هذه، فاشتري هالكتب واقعد بستاربكس، I do ال tutorial هذه، يعني يقول لي سوي كذي، جرب هالحسبه واشوف شنو النتيجة واعرف شنو معناتها وكذي. It was a passion يعني، و it's fun ان انا جمعت سكريبتات والامور هذه كلها. ف we can do this بعدين as summer project، بس اول شيء لا نستعجل، خلينا نشوف شلون انتم تتاقلمون مع الوضع هذا, okay? نقول بعد الامتحان. Okay. Now عندنا functions اللي هي sequence, okay? By the way، ال chapter هذا ما راح يجي من الامتحان، بس فيه ال basic skills, okay? راح نركز بالامتحان اكثر على محاضرة الاسبوع الجاي، شنو الاشياء راح نسويها، بس you have to start basic skills تعرفين، مثل ما ال Excel بدينا، هذا وين، شنو هالنقطة تسوي، فكلنا قاعد نسوي شغلات بسيطة الحين. زين، في عندنا section 1.5.2, okay? في function اسمها seq، كون لي sequence of numbers. شلون تكون لي sequence of numbers؟ I can do this: from 1 فاصلة 2 10 فاصلة by 1. So شوفوا، هذه اول command في complexity. Seq معناته شنو؟ سوي لي sequence متتاليه, okay? المتتالية هذه from 1 فاصلة to 10 فاصلة ال increment 1، يعني ابيها بهالطريقه, okay? فلما نأشر عليها راح يكون لي 1 2 3 كذا. Now اذا غيرتها، yes? بس انا شو اسمه، شنو يعني increment؟ ليش يعني حطيناها؟ Increment، انا ابيك تعد لي الحين، تعرفين من المثال اللي بعده. So المثال اللي بعده، شوفوا، هذا الحلو، الشيء هذا الحلو بال R، I don't have to write everything again. راح اسوي copy حق هذا وراح اطق enter، انزل تحت، اكتبه مرة ثانيه. Now خلينا نغير في ال argument، راح اخليها from 1 to 10 by 0.5. شفتي شنو سوى الفرق؟ شفت الفرق؟ So سوالي عد generated by this. شوفوا، ما اضطريت اكتب ال command مرة ثانيه، كل اللي سويته copy paste، غيرت الارقام. هذا راح تسوونه بالامتحان، هذا بداية راح تسوونه بالامتحان، yes? لما تقول by, you mean like separation of the numbers? Yes، يعني ال increments between two numbers، يعني ال increment 0.5. اقدر اسويها paste، اقدر اسويها مثلا 0.1، sorry، هاي السوالي، okay? يعني between 7 and 8، 7.1، 7.2، 7.3. واضحة الفكرة؟ شنو يعني ال by؟ ال by اللي هي ال increments. يعني شوف، المثال الاول كان by 1، ف 1 2 3 4 5 6 كذا. الثاني كان by 0.5، فصارت. 1، 1.5، 2، 2.5، 3، 3.5 كذا. هني ال increment سويناها 0.1، فصارت 1، 1.1، 1. So ال increment between one number to the next number. انا عندي مو من 1 ل 10. اذا قلت له واحد صحيح راح يسوي لي 1، 2، 3، 4، 5. اذا قلت له نص راح يسوي لي 1.5، 2، 2.5، 3، 3.5، 4، 4.5، 5. Okay، فهذه هي ال idea، هذا ال sequence. هذه الفكره، انه you understand how simple. انا ابي، I want to generate from 1 to 10 or 1 to 100، وابي الفاصل بينهم يكون مو واحد صحيح، ابي يكون نص، ابي يكون ربع، ابي يكون ثلث. Okay، هذه بس ال idea. Now، واحدة من الشغلات اللي في ال R، okay، حلوة. انزين، هذا ال command seq، okay، هذا اسمه ال command seq. انا اقول لك والله جيت دكتور في command يسوي شيء، اقول لك في command اسمه seq. ال seq هذا شنو اقدر اسوي فيه؟ اذا حطيت عليه علامة استفهام قبله. يقول شنو هذا؟ بالضبط. اذكركم بس، seq، sequence generation، usage، methods، ويعطيك ال argument by، to، from، length، out. Okay، اذا نزلتي تحت يعطيك امثله. هو بروحه يطلعهم؟ ايه، يطلع لك امثله على اساس ان انت you do something similar. Okay، so هذا الحلو في ال R، ان في اي command ما تعرفين تستخدمينه، you can just type question mark ال command، يعطيك ال details مالته. Now، السؤال المهم، انا الحين I generated الارقام هذه، بس السؤال يا دكتور، زين، هذا نقدر نسوي variable as a variable x؟ Yeah، نبي نسوي as a variable. Variable يعني بسوي variable، تعلمنا. Equals sequence. Yes، شلون راح نسوي؟ لان هذا ما تخزن مكان، هذا بس قاعد يراوينا ان هذا ال sequence راح يكون شكله كذي، بس ما اقدر احسب له mean، variance، ما اقدر اسوي كل هالاشياء. Now، how do I do that؟ كل اللي اسويه x، او اقدر اسمي x اي شيء، مو شرط بس اسميه x، اقدر اسميه مثلا exam scores، اقدر اسميه يعني مثلا score instead of x، x score. بس بالكتاب حاط لكم اللي هي صفحه 13، x، x، وبعدين سويت copy، لا لا، اكتبها مره ثانيه، paste. شنو سوالي؟ شوفوا شنو صار فوق، values x. So هذا ال window وايد مهمه. هذه ال window فيها ان you have now a variable، a statistical variable. اول شيء احنا سوينا R as a giant calculator. الحين نبي نستخدمه as a statistical tool. فالحين انا عندي variable اسمه x، whatever x، وال sequence اللي هو from 1 to 10 وينفصل ما بين 0.5، ابي اسويه variable. هذا hypothetical، مو صجي، بس هني ال idea how to create a variable in R. Okay، so طبعا هني، so بالكتاب سويت sequence ثاني، variable ثاني y، بصفحه 14. Okay، شوفوا ايش راح اسوي. انا ما راح اكتب كل شيء من البدايه. Copy، enter، paste. هذا بسميه y from 110 to 100، 101 to 110، وال increment 0.5. غيرت كيفي، I'm just playing around by the way. Okay، طقيت عليه، صار عندي values y and x، صح؟ هني شفتوا y and x، صار الحين عندي two variables. Okay، شنو اقدر اقول حق ال R؟ اقول له x plus y، اجمع لي اياهم، جمع لي اياهم. So شنو سوى ال R؟ اللي سواه، انزين. لا، عندي. Okay، شو اللي صار هني؟ انا I generated variable x اللي هو شنو يساوي؟ واحد، اثنين، لا sorry، واحد، 1.5، بعدين 2، بعدين 2.5، 2، 10.2، 10 or 10.5 to 10، 10 exactly. Okay، وعندي y اللي هو 101، 101.5، 100، بعدين عندنا 2، 102.5 to 110. Okay، كل اللي سواه لي انه جمع لي هذا مع هذا، هذا مع هذا، هذا مع هذا، هذا مع هذا، جمع لي اياهم. عرفت الفكرة؟ وطلع لي النتيجة a new variable، هذا اللي هو جمع x and y. X 1 Y 1. Pardon؟ 1 12. ما شو؟ ما فهمت. اللي الارقام اللي كذي هذول الجمع معناته ال variables، صح؟ Yes. والواحد 12. وين 1 و12؟ ما فهمت. تحت. يعني؟ 1 12 أول شيء. البداية البداية. الواحد و12، yeah، هذا good question. الواحد و12 هذا اسطر، ارقام الاسطر. Okay، so هذا سطر واحد، هذا سطر واحد، اثنين، تكمله. So it's not 12، it's like سطر واحد، سطر واحد، اثنين، سطر واحد، ثلاثه، شي طريقته ال R يقراها. هذه ارقام الاسطر مو مهمه. هو Okay. يسويها. هو يسويها، it's part of R. Okay، بس that's a good question. المهم هذا خلوا دائما خلوكم منه، بس لان التكملة هو ما يقدر، لان الشاشة صغيره. لو شاشته كبيرة كان طلعوا كلهم هني ترى، بس عشان يبين الشاشه، ان الشاشة انا مخلصها عشانكم، فمكمل التكملة هذه هني. Okay، طبعا ب section 1.6 يتكلم عن السكريبت اللي احنا already سويناه. Okay، خليني اراويكم الحين ال nice thing. لحظه، save، سكرت ال RStudio، don't save. Okay، زين، الحين برجع مرة ثانية بفتح السكريبت اللي خزنته. Okay، من البداية اقول له select all. Okay، واقول له run. سوالي كل اللي سويناه من اول ال class. ترى انت ما سيفته. بلا سيفته. لا، بتسأل يوم قال do you want to save؟ ها، لا، ما سيفت هذا ال console. Okay. Okay. If you save it. ها؟ If you save it. You can save it عشان تكملين later كيفك، بس ما يحتاج لان انت already مخزن ال script. Okay. وشفت بثواني كررت كل اللي قلته بنص ساعة. Okay؟ So هذه ميزة السكريبت، فلما تعطونا حق نور سكريبت حق اخر ال class، نور تحطه تاشر عليه كله. طيب، اذا طلع error message معناته انتم عندكم في هذا، فانتم تاكدوا قبل لا تسلمونه اخر ال course ان لما تاشرون عليه كله ما في error messages، فانتم تدورون هنا في error. Error مثل شنو؟ اذا انا حطيت مثلا شيء، حطيت شيء كذي وحاولت اشوفه يقول لك error unexpected input، فهذا ما نبي نشوفه. Yes. اذا سويت الغلط بعدين عدلته، ال error ده موجود، شلون امسحه؟ لا، تعيدين مرة ثانيه. احنا ما راح نشوف هني، انا ما راح تسلمين، انت ما راح تسلمين ال console، انت راح تسلمين script، وال script المفروض لما انا اشغله بكمبيوتري ما يطلع لي error. عرفتي؟ هذا اللي فوق هذا x زائد y. اي. 6%، how can I delete it؟ بس اروح ال script، من السكريبت اغلق هذا. إيه، قصدي كذا. اي، امسح، اي بس. فالحين لما اطقه مرة ثانية ما يطلع error. واللي تحت؟ هذا مو مهم. هذا مو مهم. So هذا الميزه، اللي انا ال input اللي اخذه من ال R ابي اقدر اخزنه كيفك، بس احنا عادة ما نحتاج لان خلاص عندي السكريبت، اذا السكريبت صح. ال input هذا نحتاجه لما أنا اقول لكم في الامتحان سووا لي جدول في ال Word، تاخذون ال values من ال R copy، تروحون حق ال Word تسوون لها paste. Okay، فهذا اللي ممكن تحتاجونه فيه. بس الميزة انه شنو؟ انه ما يروح عليكم شيء. وحتى الامتحان اذا ال software هذا دام انت you saved ال script، واصلا حتى لما بالامتحان ما راح تكتبون script. Already انا بس اعطيكم انكم تغيرون ارقام معينه، تغيرون اسامي معينه، ما راح تحفظون السكريبت نفسه. هاي، does it sound easy so far؟ دائما الناس تخاف من هالسوالف، بس لما انت شوي شوي تدشين فيها you see ان it's not bad، it's not that bad. او بالعكس لما تتعودون عليها، بس انتم لا تقولون حق الناس برا ان احنا ترى عباقره ونسوي programming. Don't tell them انه هو ترى سهل انك تتعلمه. يعني you have to have the upper hand. يعني هذا اللي قاعد اعلمكم اياه سر بيني وبينكم. Okay. So chapter sorry، section 1.7 قاعد يعيد اللي انا شرحت لكم اياه already. شنو هو ال script؟ How do you do it؟ All of these things. Okay. So هذا هو تقريبا باختصار اللي ابي منكم chapter 1 بس. Okay. So basically ترى وايد اشياء طوفتها، we don't need it الحين. هذا اللي نبيه بس منكم في chapter 1. Okay. Now في سؤال مهم. ال data انا نزلت لكم file ب Moodle. Okay، اسمه data sets. هذا ال data sets حطوه في ال desktop مالكم. نزلوه حطوه في ال desktop، okay؟ نحطه بال desktop؟ Yes، حطيه ك folder بال desktop. هذا فيه different data sets. Okay؟ راح اراويكم الحين، لحظة بس خليني اشوف شغلة. هذه بس باقي شغله واحدة راح نسويها اليوم وبس راح نسكر. Okay. تمام. So the next part of شو اسمه of R اللي نبي نعرف شلون نقرا ال data مالتنا. So typically بالواقع الحين راح يبتدي الشغل، بالواقع انا الحين عندي كهو ال folder data set. Okay، لما اطق على واحدة فيهم راح يطلع لي Excel file. Okay. دكتور ما شلون؟ صغير، خط صغير. Excel file. دكتور، بس لان النت بطيء مال الجامعة، بس على ما يفتح. لا، بطلته خلاص، بس ما يحتاج. ما يحتاج؟ إيه. إيه، لان دشيت Moodle. اي، لا لا، don't worry، don't. So خلينا نشوف مثلا so عندنا هاي data sets ب Excel. So typically راح يصير انتم انه راح تجيكم ال data ب Excel. Okay، so ال data ب Excel دائما تتخزن XLXC. Okay، فال R الحلو فيه انه يقرا كل شيء، يقرا comma separated، يقرا text file، يقرا Excel، يعني يقرا وايد انواع من الفايلات. Okay، how do we import files into R؟ هذا السؤال المهم. وهذا شوف، انا الحين خلصت معاكم الاساسيات مالت chapter 1. الحين راح اسوي شنو؟ راح اسكر هني وراح اكتب chapter 2. Okay. و by the way، يعني انا قاعد اغششكم already ال script مع كل محاضره، فيعني I hope ان السكريبت مالكم يوصل صح حقهم. يعني I can't do more than that. Okay, I need to take you step by step عشان هذا، وهم يعني I hope انه you do well حتى في ال examination. Okay. Now الحين عندنا دكتور. Yes. ممكن تعيد شلون فتحت ال Excel؟ ماكو، بس double click. انا رحت حق ال folder، انا double click على الفايلات. No، يا اي واحد طق على double click يطلع لك file واحد. So make sure ان ال folder اللي تحطونه في ال desktop اسمه data sets. Okay، so في كذا طريقه حق ال R to get your data set. نفس الشيء اثنين. نفس الشيء. Okay، اول شيء اقدر اسوي import data. Okay، so I can مثلا say، وتشوفون اقدر I import from SPSS, SAS, Stata, Excel, okay, text base. Okay، I can مثلا اقول له، اذا قلت له preparing to read from Excel file، راح يقول لي I need to install a special package. Okay، اذا قلت له yes، it's now installing the package. Okay, in the meanwhile، انزين، انا شنو ابي اسوي؟ انا الحين I'm gonna generate هذا diet. طبعا هذا it's a CSV, it's a comma separated variable. Okay، احنا اكثر شيء بالامتحان راح اعطيكم ال file يكون ال format ماله .csv لانه اسرع في القراءه وهذا. لكن انا ايش بسوي؟ اقدر اقول له save as، لان مرات يجيكم ال file as شنو؟ As an Excel. انا طبعا افضل ان ال file يتحول CSV. Okay، بس هنا انا بخزنه save as an Excel file. Okay، so الحين صار Excel file. Okay، وراح اقول له browse. ليش؟ Okay، CSV، وعندي هني Excel file، open، طلع لي اياه. Okay، فانا سويت بس حق file CSV as an Excel file. طبعا هذا just for a demo, I'm demoing. Okay، وبعدين هني طلع لي ال file، وبعدين هني as an Excel. يعني Excel. يعني انا اعطيتكم ال data على CSV format. فانا I just saved it as an Excel، لان ال file لما يجيكم بالواقع ما راح يجيكم CSV. انا اكثر من Excel، يعني في Excel workbook، في Excel. Excel اول واحد، اول option اللي هو XLSX. Okay، now انا I have to شويه اخلي ال interface smaller، واقول له import from Excel عشان يعطيني ال import هنا، ما كانت تبين لما كنت مكبر الشاشه. So I'm just gonna browse. Okay. Okay, that labs. Okay، كاهو ال Excel file مالي، قلت له open، طلع لي اياه، بعدين قلت له import. Okay، شو اللي صار؟ طلعت لي كاهي ال data هني. انزين. غالبا مرات هي تطلع هني وهني هني ال code. So ال command، so instead of me typing ال command، ترى ال command مو طويل، شوف هذا هو ال command مال ال Excel. So growth، انا سميت ال data growth، okay، وهذا ال command يسمونه read Excel، وهذا ال file path، بس انا سويته as a point and click import from data set. So you can do it both way. Okay. So you can either type it as a command او كذا. Now ركزوا معي. Now هذه طريقة to import an Excel file into R. Okay. انا I'm teaching you now، بالامتحان ما راح يجي كذي. انا راح اعطيكم، احنا الحين راح نخلص من Excel، بس انا براويكم ان ال R can read Excel file. Now let's go back حق ال data sets and then I'm gonna choose growth. Okay. So اللي راح يصير، انا مو مخزن ال data sets مالتي في ال desktop. Okay. راح نتعرف على command موجود بصفحه. ليش Excel ضايع؟ قلت لكم save as Excel. Okay، انا عملت save as وسيفت انه Excel، بس لما اعمل انه browse واختار ال file بيقول لي انه is this a valid Excel file، there is no package called pillar. اي زين، اذا رحت هني import طقيتي Excel، شنو يطلع؟ بيفتح عندي عادي انه import Excel data. اي. وبختار ال file بس ما بيرضى انه ينزل. ايه. ما بيرضى انه ما ينزل. بيرضى يفتح ال file. يعني كتبت يعني مع ال portal. انت اللي عندك شنو، Windows؟ إيه. Okay، let's see هني. So انا خل اول شيء اسوي راح اودي ال folder data set هني. Okay، وراح double click وراح انقي اي data set. Okay، انزين، راح اقول لها save as، راح اقول لها file save as. Okay، راح احطه في ال desktop. Okay، راح اسميه Excel workbook scale date. Okay، سويته save. Okay، وين ال file؟ Okay كان. So now بروح حق ال R Studio. Okay، خلينا نشوف enter full screen. Okay، now اذا رحنا حق import Excel، قلت له yes عشان يسوي installation حق ال package. ما راح يدش الامتحان. Yeah. Okay، قلت له browse desktop، طلع لي. احنا ما يطلع عندنا. Import، طلع. يمكن هي ما save it as an Excel أو شيء. You did not save it as an Excel. شلون how did you save it؟ خلينا نشوف. يقول لكم انه ما في package اسمها pillar. اي لا. Did you accidentally summon me? Yes. No. Okay. So we can go. We can go to packages. Okay. Install. Pillar. Okay، واقول له install. Yes. So مرة ثانية install، يطلع لكم هذا، بعدين تكتبون pillar، بعدين تقول له yes. دكتور، راح يصير في ولا؟ لا، بالامتحان كل شيء ما راح تسوون هالشغلات. هذه كلها to prepare، احنا قلنا two sessions to prepare you. ها ترى على فكره هذه اللي شويه بدايتها اول شيء شلون ما شاء الله يقولوا لي. اشتغل معه. اللي راح نسويه بالامتحان. في رقم. Guys, please focus with me. لأن هذه، okay، so هني عندنا we can import now. Can you install the package هذه؟ So بالكتاب قاعد يستخدم كل كتاب فيه اشياء حلوه وفيه اشياء مو زينه، هذا الكتاب فيه اشياء ما عجبتني اللي من بدايه شرحه حق ال CSV. Now راح يكون عندنا بس شغلتين مو موجودين بالكتاب، okay؟ عندنا اول command set WD، STWD، okay؟ معناتها بعدين تفتحين قوس وهذه علامتين، هذه يسمونها set working directory. Set, is it SET؟ SAT. وين محل؟ في كلينكس. Yes. So SETWD، طبعا small letter، انا مسويها capital letter عشان تكون واضحه. Okay، بس هي بالكتاب احنا راح نكتبها S set working directory. Okay، ال command الثاني read read.csv. Okay، هذا ال command الثاني راح نستخدمه. زين، let's see how can we do that. شنو هو هذا ال command الاول؟ يقول لك ان ما your files اللي فيها ال data احنا حطيناها اسمها data set بال desktop. Okay، let's see how can we use it. يمكن اذا غيرنا. طبعا بالكتاب to read the CSV file، okay، راح نروح هني. We can import it this way. Okay, so basically راح يستخدم command اسمه read.csv. هذا بالكتاب. So بعدين هذا الخط الطويل تشوفونه، هذا انا مخزن، هذا المكان اللي انا مخزن فيه ال data sets مالتي، بس انا قلت لكم حطوه في ال desktop عشان يسهل لكم الامور. Okay, so بالكتاب هذا شرحه كذي. So can you use ال library هذه اللي هي from text reader؟ انتم اللي عندكم مشكله. If you go and click on this, and now this is gonna read a CSV file. بالامتحان الفايلات راح تي CSV، ما راح تي Excel. يعني so from text reader. It's a text reader، بس نوع ال text CSV. Okay. يطلع لي نفس المشكلة. نفس المشكله، ها؟ نزل خلاص، بعدين طلع انه ما في package. ماكو package. في مشكله هم في ال installation مال R. يمكن ال CRAN جرب. يمكن ال CRAN. بلا مو راضي ينزل. حتى ال CRAN. ماكو الا انكم تمسحون وتجربون مره ثانيه. Okay. خلاص عيل you follow direction in the book، ها؟ اي. And how to install Windows, install R for Windows. انا واحده من الشكوك اللي ببالي ان لما في ال roots مالت directory بالعربي، اي لما تكون بالعربي ال R ما يعرف يقرا، فما يقدر ينسخ ال packages، كل الانواع ال packages. انا هذا اللي شاك فيه. Okay، اي يعني هذا واحده من الامور اللي ممكن تصير، ممكن، انا I don't بالنسبه حق ال Windows. Okay, now في الكتاب في شيء. Now خليكم انتم الحين من هالنقطه. Let's see ال alternative انا مالي. Okay, ال alternative مالي Okay، اول شيء راح اسوي في ال Mac، okay، احنا الحين راح نحدد مكان عندنا هذا ال command وهذا ال command، وراح نسمي ال data هني، انا بسميها مثلا lady، ليش لا؟ Okay, so ركزوا علي ان هذا ال command ين عليكم مطلوبين، هذا مو موجودين في الكتاب. ابيكم تسجلونه. هذا السؤال. محدد بس. اللي محددين هذول الاثنين محددين. هذول الشيئين الوحيدين اللي موجودين في الكتاب. وهذول ال command ين راح تبتدون فيهم كل امتحان. نكتب name ولا name؟ No, ال name انا راح اقول لكم مثلا سموا ال data كذا. يعني مثلا عندنا data اسمها growth، سموها growth. هاي تسميه، يعني اسم ال data، okay؟ تذكرون بال Excel كان اسمها NHIMS. نفس الطريقه. هذا الشيء الوحيد اللي برا موجود بالكتاب. شوفوا، دائما في ال R تكون البدايه frustrating. Okay؟ بعدين as you get along you start to appreciate it. فدائما اي شيء جديد من البدايه ما يكون متقبل هذا. حتى تذكرين نور، تذكرين كلمه ال workshop. دائما مشكلة how to start ال file، how to set ال working directory. Yeah, that's it. Only إيه. بس. بس هذا ال hurdle الوحيده. Now خلينا نشوف الحين الفايلين هذول ال command ين شو نسوي and then we're gonna close the session today, okay? So اول شيء عندنا set working directory. بال Mac, how do you define your working directory? So انا راح اسوي، انا عندي هني هال folder، okay، LSD، okay، folder اسمه LSD، وانتم عندكم folder اسمه data set. Right click، بعدين راح تأشرون على copy LSD. لا تطقون عليها، لا تطقون عليها الحين، بس اشروا عليها. طقوا option، اكو دقمه عندكم في ال keyboard اسمها option، hold the option key. شنو يصير؟ Copy LSD as a path name. This is a Mac. So again، انا عندي حق ال Mac users. I have ال folder في ال desktop، okay، ابي احدد وين مكانه، okay، I'm gonna right click. لما انا اسوي right click راح يطلع لي copy LSD هني. When I hold the option key تتغير، شو يصير؟ Copy LSD as a path name. بعدين I click، ايش راح يسوي؟ لما ارجع حق ال R واقول له paste، يحط لي وين ال folder LSD، okay، بعدين اطق enter. شنو اللي سوى؟ انا basically قلت حق ال R ان ال data files مالتي بهالمكان، okay، ما راح يطلع لكم شيء. ما دام ما طلع error هني معناته everything is okay. Okay، so طبعا انا هني راح اعيده على folder ثاني، okay، ال folder اللي انا مخزن فيه. انا داش في folder وايد بعيد، okay، فبعرف right click، copy، option، okay. So هني انا مخزن، شوفوا يعني انا مخزن بمكان وايد، انا عندي 16000 folder تحت folder لان هذا ترتيبي، فمخزن بهالطريقه. Now من data sets ابي اطلع example file، okay. لما اروح حق ال file data set راح انقي مثلا خلينا نقول ladybirds، هذا my example randomly انا I selected، okay. شو راح اسوي؟ Right click على ladybird، بعدين copy ladybird، okay. بس I wanted to copy الاسم مو ال location. So عندك two option، if you hold the option key you're gonna copy the location. If you just copy it immediately you're gonna hold الاسم. فلما انا اقول له enter شوفوا شنو قرا لي، قرا لي ال variables، okay. يعني ما صار نفسي انا نفس لابتوبي. شنو؟ احنا ذيك المره كنا ندش داخل ونسوي right click عليه و copy ال path ونحطه بالنيل. ايه. يمكن انت لان اللابتوب الجديد. شلون شنو يصير عندك؟ In Windows اول شيء حتى هني ما صار. علي يوم سوى upgrade. مو مسوي. لا، you hold it. انت لازم تسوي get info، تسوي check get info. Okay. So عندنا هني ال script. Okay. تختار copy على وين صح؟ Now let's do ال Windows. حطي له بين ال set width هذه between brackets، سوي هذا كله من Macintosh ل data sets. Okay؟ خلينا نسوي فاتح، okay، وبعدين خلينا نسوي Right click. Okay, set WD. سويتي؟ اي بس انا مو مسوية. Okay. So ركزوا معي في ال Windows شلون نسويها؟ نروح حق ال folder data set. بال folder data set ممكن تعيد مرة ثانية؟ انا توني بادي بال Windows. يمكن لازم Windows. What do you want me to لأنه ال Windows. الحين قاعد اسوي Windows. يمكن انا هذا التحليل. So حطيت اول شيء اللي هو ال working directory، ال set working directory مال ال Windows، okay؟ بعدين set WD قوسين اللي هي ال quotations، double quotations، okay؟ بعدين شنو سويت؟ بعدين اروح ادور ال file، وين ال data set كاهي؟ دكتور، كنا لازم نحط slashes او شيء؟ جاي الحين براوي. اي هو حق ال Mac؟ حق ال Mac. No. ما في slash؟ ما في slash. عشان هيك لازم اختار اول شيء So من هني طلعنا ال location، طلعنا location تعرفون من file تروحون حق هذا تطلعون ال location، هذا ال Windows، okay؟ راح نسوي copy حق هذا. خلينا نشوف اول شيء ال PC، خلينا نقرا ال set working directory، okay؟ Copy وارجع حق ال RStudio واسوي paste. Now ما راح يقرا لما نسوي له paste هني، ما راح يقراها. Okay، فشنو ال slashات اذا عكستها؟ اكس slashات اي، انت ما قلت؟ انا نفسه ما يعني ما يحتاج يعكس. قرا ال desktop انا عندي. So لما نسوي copy، خلوا الحين ال CSV file reading راح اخليه الاسبوع الجاي، okay؟ بس احنا مو مستعجلين ترى، احنا we are moving faster. So did you manage to work a set working directory؟ So نفس الشيء، نفس ال path من ال files. طلع error. ها؟ يعني مو قاري، اذا ما طلع شيء يعني قاري. فال slashات راح تنعكس، انتوا راح تكون في العكس كذي، انتوا راح تغيرون ال slashات العكس الثاني. Did you try it؟ منو PC؟ بالنسبة حق الناس اللي ما اشتغل معاهم ال pillar او شيء كذي، you would reinstall uninstall، that could be an option. R يعني تمسحين ال R وال RStudio، زين، و you reinstall it again، هذا could be a solution. Otherwise I don't know. عموما احنا will not نستخدمها، okay؟ ما راح نحتاجها، يعني it's a fancy option available by RStudio.